عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا دكتورة مريم سعيد، والنهاردة بإذن الله هنتكلم عن موضوع تصبغ الأسنان tooth discoloration أو اصفرار الأسنان. هنتكلم عن أسباب تصبغ الأسنان وعلاجه، وهل التبييض الحل الفعال، وهل ينفع لكل الأشخاص أو لا. طب هل ممكن بعد التبييض ترجع أسناني تاني للإصفرار؟ والعلاجات المنزلية والوصفات الشائعة اللي بتكون على النت، هل هي صحيحة أو غلط؟ والعادات اللي ممكن تدمر أسناننا مش بس تسبب لها اصفرار. اعملوا اشتراك بالقناة عشان يوصل لكم كل المواضيع الخاصة بالأسنان. يلا بينا. انت أو انتي أو حتى أنا أكيد لما بتقف قدام المراية بتشوف شكلك أو مظهرك عامل ايه، بتحاول تظهر أجمل ما عندك، وطبعا الأسنان تعتبر جزء كبير من مظهرنا، لكن معظمنا بيلاحظ إن أسنانه بمرور الوقت بيتغير لونها، وده طبعا بيأثر على نفسيتنا، لأنك طول الوقت بتبقى بتحاول تخفي أسنانك أو بتتضايق إنك تظهرها. تعالوا أول حاجة نعرف إيه هو تصبغ الأسنان. تصبغ الأسنان ده عبارة عن تغير لون الأسنان، مش بس للأصفر كما هو شائع، لا ده ممكن للبني أو الأسود أو الأرجواني، وممكن كمان للأخضر، وفي احتمالية ظهور بقع أكثر بياض من لون الأسنان، وده بيعتبر تغير أيضا في لون الأسنان. تصبغ الأسنان ليه نوعين، هما تصبغ الأسنان الخارجي، وده بيكون على سطح الأسنان من الخارج على طبقة المينا انامل، وتصبغ الأسنان الداخلي، وده بيكون بسبب الأنسجة والطبقات الداخلية في السن. طيب ايه هي أسباب تصبغ الأسنان؟ أول سبب وأهم سبب هو إهمال نظافة الفم، وفي الفيديوهات اللي فاتت اتكلمنا عن قد ايه نظافة الفم مهمة، وإن إهمال نظافة الفم ممكن يسبب أمراض كتير للأسنان وللفم والجسم عموما، باعتبار الفم هو البوابة اللي من خلالها الأمراض بتقدر تعبر لداخل الجسم. تاني سبب بعض الأطعمة والمشروبات زي الشاي والقهوة والشوكولات، وبعض الأطعمة النشوية زي البطاطا ممكن تسبب تصبغ أو تلون لسطح الأسنان. ثالث سبب، وتقريبا كل فيديو هو بيكون من ضمن أسباب أي مرض بنتكلم عنه، اللي هو التدخين. التدخين مش بس بيدمر الأسنان والفم، لا ده بيدمر الجسم كله. التدخين بمرور الوقت بيحول لون الأسنان من اللون الأبيض للون البني، وممكن كمان الأسود. طبعا من الأسباب المعروفة التسوس هو عبارة عن إنه بيحصل تكون للبكتيريا على سطح الأسنان، والبكتيريا دي بتسبب تصبغ لسطح الأسنان. تناول بعض الأدوية والمضادات الحيوية زي التتراسايكلين، وده من أشهر الأدوية اللي بتسبب تصبغ، خاصة لأسنان الأطفال اللي بتكون أسنانهم لسه في مرحلة النمو، أو كذلك النساء الحوامل. خطر جدا تناول بعض المضادات الحيوية أثناء فترة الحمل، لأنه ده بيكون سبب لتصبغ أسنان الأطفال عند الولادة. وللأسف تصبغ الأسنان اللي بيكون سببه المضادات الحيوية بيكون دائم، وبرضو بيكون صعب انك يتم حله بالتبييض. برضو أدوية الضغط بعض منها بيسبب تصبغ للأسنان، والأشخاص اللي بيخضعوا للعلاج الإشعاعي أو الكيماوي طبعا بيكون من ضمن أعراضهم الجانبية تصبغ الأسنان. غسول الفم، هو غسول الفم مهم جدا وبيحافظ على نظافة الفم، لكن استخدامه المفرط أو الغير صحيح ممكن يسبب تصبغ الأسنان، وده الاحتواء على مادة الكلوروهكسيدين اللي بتتفاعل مع الصبغات الموجودة في الأطعمة، فبتسبب تصبغ الأسنان. وتناول المكملات الغذائية بكثرة اللي بتحتوي على الحديد ممكن تسبب تصبغ الأسنان وتحولها للون الأسود. وزي ما ذكرنا قبل كده، ممكن معجون الأسنان اللي بيكون خاص بالتبييض لو استخدمته غلط ممكن يؤدي لتصبغ الأسنان، وهسيب لكم الفيديو في صندوق الوصف. الصدمات أثناء ممارسة التمارين الرياضية أو نتيجة بالخطأ، وده لأنه عند تعرض السنة للصدمة ممكن يقلل تدفق الدم للسنة، ممكن كمان يسبب في موت العصب. وزي ما قلنا في فيديو معجون الأسنان، تناول المنتجات اللي بتحتوي على فلورايد أو مكملات الفلورايد في مرحلة نمو الأطفال ده بيسبب حاجة اسمها دينتال فلوروزس، وده عبارة عن تكون بقع بيضاء على سطح الأسنان. التقدم بالعمر بيكون سبب من أسباب تصبغ الأسنان،
وده لأنه في الوقت ده بتكون الأسنان بتضعف زي باقي الجسم، وبيحصل تآكل لسطح الأسنان، ويحصل لها تآكل لطبقة المينا، وبتظهر طبقة الدنتين العاج اللي بتكبر بمرور الوقت وبتقلل من حجم البلب العصب، وده بيسبب تصبغ للأسنان. وممكن كمان الوراثة تكون سبب من أسباب تصبغ الأسنان. اتكلمنا عن أسباب تصبغ الأسنان، جه بقى دور العلاج. ايه هو علاج تصبغ الأسنان؟ تصبغ الأسنان بيكون علاجه أولا هو معرفة السبب. لو تصبغ الأسنان ده مؤقت، العلاج هيكون كالآتي: أولا تنظيف الأسنان بطريقة صحيحة وصحية، ولينك الفيديو هسيبه لكم في صندوق الوصف عشان ترجعوا له. ثانيا نحاول قدر الإمكان التقليل من الأطعمة اللي بتسبب تلون وتصبغ لسطح الأسنان زي الشاي والقهوة. ثالثا نحاول قدر الإمكان نقلل من التدخين، وياريت لو نبطله خالص عشان نفيد جسمك ومش بس كمان أسنانك. رابعا استخدام معجون التبييض أو لصقات تبييض الأسنان، لكن مهم جدا بعد استشارة الطبيب، لأنه معجون التبييض أو لصقات الأسنان استخدامهم المفرط بيكون ليهم نتائج عكسية، فبدل ما تبيض أسنانك هتلاقيها فجأة تحولت للون الأصفر، وده لأنه المعجون وكذلك اللصقات بتحتوي على مادة أكسيد الكلور اللي بمرور الوقت بتاكل طبقة المينا، وبالتالي تظهر طبقة العاج اللي أسفل منها واللي بتكون لونها أصفر. وسبق وشرحنا الكلام ده في فيديو معجون الأسنان ومكوناته، وهسيب لكم الفيديو في صندوق الوصف. كمان من ضمن العلاجات هو قلم تبييض الأسنان، ده بيكون عبارة عن أنبوب صغير زي كده معجون الأسنان، بتحطه على فرشة وبتعمل بيه أسنانك، واستخدامه من أسبوع لأسبوعين، مرة أو مرتين في اليوم، من 10 ل 30 دقيقة، وده حسب نوعه. من ضمن الحلول برضو القوالب الجاهزة اللي بتكون موجودة في الصيدليات زي ما انتم شايفين كده في الصورة. بيوضع قبل وضع القالب سائل للتبييض، وبعدين بنسيبه على الأسنان من 10 ل 30 دقيقة لمدة أسبوع لأسبوعين. ده طبعا بيكون تحت إشراف الطبيب. وممكن انت تقول للطبيب ان هو ياخد مقاس لأسنانك ويعمل قالب مخصوص ليك، وده أفيد لأنه هيكون على حجم أسنانك بالمظبوط، وبالتالي مش هيتسرب السائل ويسبب التهاب للثة. طبعا نتيجة التبييض بتختلف من شخص لآخر، وكمان حسب عادات الشخص. طيب لو التصبغ ده دائم أو بسبب داخلي للأسنان أو نتيجة لصدمة أو لتقدم في العمر أو لأي سبب زي ما ذكرنا، إيه الحل؟ الحل بيكون عند طبيب الأسنان. أولا بعمل تبييض بيكون بالليزر، عن طريق انه بيحط محلول معين وبيسلط ضوء الليزر عليه لتنشيط المادة دي. ثانيا بتغطية الأسنان بالحشوات أو التلبيسة زي ما هو معروف كراون أو البريدج اللي هو الكوبري أو القشور زي الفينير. طيب هل تبييض الأسنان بينفع لكل الأشخاص؟ لا، في بعض الحالات ما ينفعش استخدام تبييض الأسنان معاهم، زي الأشخاص اللي عمرهم أقل من 16 سنة، وده لأن العصب والقناة العصبية بتكون كبيرة، وبالتالي التبييض بيسبب التهاب العصبي بيخلي الأسنان حساسة. وكذلك الأشخاص اللي عندهم أمراض باللثة، لأن التبييض ممكن يضرهم أكتر ويضر اللثة بتاعتهم. والأشخاص اللي جذور أسنانهم أو اللي عندهم تراجع في اللثة وبيكون الجذور أسنان ظاهرة عندهم، دول برضو التبييض ما ينفعش معاهم. كذلك اللي عندهم التسوس في الأسنان لازم الأول يعالجوا التسوس وبعد كده ممكن يفكروا في التبييض. كمان الأشخاص اللي مركبين تركيبات لأسنانهم، التبييض بيتم قبل تركيب الحشوات والتركيبات، لأنه لو في تلبيسة أو حشوة على الأسنان وانت بيضت الأسنان التانية هيكون في فرق ما بين ألوان الأسنان والحشوات. وكمان التبييض يعني بيكون غير محبذ أثناء الحمل أو الرضاعة لأنه ممكن يضر بالطفل. طيب أنا عملت تبييض، هل هتفضل أسناني كده طول العمر؟ لا، أنت لو بتهتم بأسنانك وكل حاجة تمام، التبييض هيكون من حوالي 3 سنين، من سنة ل3 سنين. ممكن بعد كده تعمل تبييض تاني
بشرط يكون في فترة حوالي 3 شهور ما بين فترة التبييض الأولاني والفترة التبييض التاني. طيب بالنسبة للوصفات الطبيعية والليمون والكركم والصودا والفحم والكلام ده كله بالمنطق والعقل كده، طالما الحل سهل وبسيط، ليه في طرق كتير لتبييض الأسنان؟ الطرق اللي احنا ذكرناها مش هقول مش بتضر الأسنان، لكن بتضر بنسبة قليلة جدا، انما الحاجة التانية ممكن تجيب نتيجة لكن لحظية، لانه بعد كده اسنانك هتضعف من كتر التآكل وهتكون عرضة للتسوس، وبكده بدل من موضوع بسيط ممكن يتحل هيبقى موضوع صعب انك تحله. وبكده نكون وصلنا لنهاية الموضوع. نصيحة مني مرة تانية، اهتم بنظافة اسنانك، مش بقول تبييض وتروح عند الدكتور ولا اي كلام من ده، بس انك تغسلها مرة قبل ما تنام، بكده انت بتحافظ على اسنانك وبتحافظ على صحة جسمك كله. واخيرا ارجو الفيديو يكون نال اعجابكم. لو عجبكم الفيديو دوسوا اشتراك وفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.